يوسف الرغاي مانجر سينيور مع فوريفر. دونك كنت بديت لاكتيفيتي في 2006 كنت بديت انا واسامه. دونك بريسك لو ميم باركور. 3 سنين حنا خدامين مع ليطا. دونك دايرين فوريفر ا طون بارسيل يعني خدامين في الوقت الفراغ ديالنا. مي من بعد خدينا لاكتيفيتي خدينا ا طون بلان. دونك فوالا. دونك باش ما نطولوش عليكم بزاف كنا ندوزو لو بلون دو ريمونيراسيون. نحاول نلخص لكم اش كنديرو في فوريفر. شحال من واحد كيسمعنا كنخدمو في فوريفر كيقول لك شنو هي كتخدمو في فوريفر. الوغ فوريفر كنديرو بعض ديال الحوايج. الحاجه الاولى كنكونسوميو لي برودوي. دونك كنستهلكو المنتوجات. علاش كنستهلكوهم؟ اولا لانهم منتوجات ذات جوده عاليه ما نلقاوش بحالهم في لا كونكورونس. او موان عندنا من غيزون علاش نكونسومي ان برودوي فوريفر وما ناخدش ان برودوي ديال لا كونكورونس. هذه الاولى. كنكونسوميو لي برودوي حيت ملي كنكونوا حنا دي ديستريبيوتور كناخذوهم لو بري بوسيس يعني كنستافدوا من داك لا مارشي كدير لا سوسيتي. دونك كناخذوهم بثمن اقل. والحاجه الثالثه علاش كنكونسوميو اللي قال سما طالع باش كنعرف البرودوي باش ملي كنجي نهضر عليه كنكون عارف علاش كنهضر. دونك الحاجه الاولى سي لا كونسوماسيون. الحاجه الثانيه اللي كنديرو سي لا فونت. دونك لا فونت هاد لا فونت اللي كنهضرو عليها فوريفر ماشي ديك لا فونت اللي كتعرفو سي با لا فونت تراديسيونيل. دونك ديك لا فونت اللي غتدخل لواحد الماغازان كتلاقى مع واحد ان فوندور اللي محنك ماشي عند الحنان محنك بالتجربه. دونك كتخرج بالميكا ديالك. دونك هذا دونك حنا كنديروش هذا لا كنديرو. دونك كنبيعو بجوج ديال الطرق. كنبيعو بلا ريكومونداسيون وكنبيعو بلو بارطاج اكسبيريونس. دونك لا ريكومونداسيون بحال واحد ليكزامبل يعني كنعطيه للناس اللي عندهم في الريزو. كنت مشيت لواحد السيد كنشمع هاد الحوايج ديما دخلت عند الحانوت لقيتو ضعف حالته. قلت له ما ديك لاباس قال لي راه عنده واحد اللساب واحد القرحه ديال المعده راه ما بقاش يشناو مزيان ما بقاش يتنعس داكشي علاش كاين هاد النقص الوزن. هضرت ليه ميم با واحد 5 مينوت. هضرت ليه شويه لا ويفيرا هضرت ليه شويه على لا ويفيرا نصحتو قلت ليه راه عندي بزاف ديال الحالات اللي كان عندهم نفس المشكل والحمد لله ملي خداو لا ويفيرا تحسنوا بشكل كبير. قال لي عطيني هذا البرودوي افيكتيفمون خداه من عندي ديجا انا داخل باش نشري ساعه الحوايج استقت بايع ان برودوي فيه 100 درهم. وابخي 15 جور عيط لي قال لي زيدني ان اوتر بيدون راه جا معايا وباني حوايج اخرين. دونك هاد الطريقه اللي شرحت لكم دابا عندنا غير لا ريكومونداسيون. انا غادي تما ماشي باش ناويش كاع نبيع ليه مي غير جات الهضره وبالنصيحه. دونك اول طريقه كنبيعو بها سي لا ريكومونداسيون. ثاني حاجه سي لو بارطاج اكسبيريونس. دونك جاتي ان برودوي حسيتي به عطا واحد المفعول وكان عندنا بروبليم ولا عجبك يعني تو ساتيسفي بلا كاليتي ديالو. دونك كتبارطاجي داك ليكسبيريونس ديالك مع الناس وكيشريو. دونك كنبيعو بهاد الشطور اما بالنصيحه اما بتقاسم التجربه. دونك الحاجه الثالثه اللي كنديرو فوريفر هي لو باريناج الاحتضان. كما كتعرفوا اي واحد يدخل معنا فوريفر راه ماشي ان كوميرسيال ماشي ما كنعتبروش كوم ان سامبل ديستريبيوتور مي كنعتبروه صاحب مقاوله خاصه والحره ديالو. دونك اي واحد يدخل معنا الفوريفر بحال شاف ديال لونتربريز ديالو. دونك باش نوسع هاد لاكتيفيتي ديالي باش نوسع الشركه ديالي كنقلب على شركاء اللي كيدخلوا معايا لاكتيفيتي دونك باش يديروا نفس العمليه. هنا كتجي العمليه ديال الباريناج احترام هي الحاجه الثالثه اللي كنديرو فوريفر. الحاجه الرابعه هي لا كومبانيون يعني المصاحبه والتكوين ديال الناس اللي دخلت وكنحاول نكون واحد الشبكه ديال الموزعين. دونك هذه الناس مش واحد الشيء كنديرو فوريفر كنديرو اربع حوايج. كنستهلكو المنتوجات كنبيعوهم يعني كنحاولوا نديستريبيوهم كندخلوا معنا ناس وكنفورميو هاد الناس باش نكونوا واحد الشبكه. دونك اربع حوايج وفوريفر كتخلصنا على كل عمليه. استهلكنا المنتوجات كتعطينا دي كوميسيون بعد المنتوجات عندنا اون كوميسيون. دخلنا شي واحد يجي معنا لاكتيفيتي كتعطينا اون كوميسيون. كونا واحد لو ريزو كتعطينا اون كوميسيون على المبيعات ديال
ديال هاد لو ريزو لي كومونت. دونك من هنا غنشرحو غندوزو لو بلون دو ريمونيراسيون. قبل ما نبداو بلون دو ريمونيراسيون نشرح لكم شنو هي سي سي. كتشوفوا تما كريديت سبيس او بلون كيس هي واحد النقطه صرف، هي واحد القيمه معطيه كل منتوج عندنا في لاطام. يعني غتجبد لو بيدونجون ديال لوفيرا تشوف شحال كيساوي لي بوان، كيساوي 0.101 بوان كيس. لو دونتيفريز ديالنا 0.028 بوان كيس. وحنا غادي كل برودوي في لاطام معطيه ليه واحد القيمه اون تيرم دو بوان كيس او كريديت سبيس اللي متعارف عليه في العالم كامل. دونك هذه هي الوحده العالميه للفوريبر. كيجي الامريكان، كوت ديفوار، الامارات، المغرب، كلنا كنهضروا بهذا العمله الموحده هي ديال كريديت سبيس. و ان سي سي يساوي 3000 درهم مغربيه. دونك هاد ان سي سي يقدر تاخذ فيها 10 مثلا ديال الترخيص، جوج لي ستيك، 4 ديال لي فيتامين سي. دونك كل برودوي يعني عنده واحد القيمه اون تيرم دو بوان كيس. ان بوان كيس هي مجموعه هاد المنتوجات اللي القيمه ديالها 3000 درهم. دونك علاش هضرنا على هذا ان سي سي؟ لانها هي لو مينيموم، هي اقل حاجه باش نولي موزع مع فوريبر. دونك ندخل نوفو ديستريبيوتور. دونك هنا النيفو اللي جاي من بعد هو النيفو كيما كتشوفوا هنا انيماتور ادجوان. دونك انيماتور ادجوان خصني نحاول نكومولي دو سي سي. هاد لي دو سي سي يكونوا بيرسونيل، يعني نديرهم في لو نيميرو ديالي. با فورسيمون كاين لاشا الاول ان سي سي، مي او بو ديال 2 موا خصك دير هاد 2 سي سي. يقدر يجيك من بعد اون كوموند ديال 500 درهم يعني ديال 0.2 بوان كيس، من بعد اون كوموند ديال 0.4 بوان كيس، من بعد اون كوموند ديال 0.4 بوان كيس، عاد تكومولي داك لي 2 سي سي في 2 موا. دونك ماشي 2 اشا، لاشا الاول فيه ان سي سي، من بعد تقدر دير بزاف دي اشا عاد توصل للدوزيام سي سي. دونك pour passer لهاد لو نيفو ديال انيماتور ادجوان خصك تكوموليها في 2 موا. دونك هنا حنا بعد نهضروا على كيفاش كنطرحوا الماركتينغ، شنو الارباح اللي كنربحوا على كل نيفو. من بعد كاين لو نيفو انيماتور. دونك هذا النيفو انيماتور خصك دير 25 بوان كيس او 25 بوان سي سي، يعني حتى هي في 2 موا. وبيان سور غديرها غير لو كو 25 بوان، ما يمكنلكش ديرها بوحدك، مي هنا كديرها مع لو كو بحال اللي وراك مسابقه ديال ملتيبليكاسيون. يعني كتقدر تدخل واحد 3 الناس، 3 الناس يدخلوا جوج اخرين، يعني كتحاول داك لي بوان كلهم اللي عندك في لو ريزو كيطلعوا كيتكملوا. دونك كتحاول دير 25 بوان او 25 سي سي في 2 موا باش تعطي لو نيفو انيماتور. Donc, moi, le niveau animateur et le niveau manager adjoint. D'accord? Le niveau manager adjoint, c'était 75 cc. Donc, 75 نقطة. هي كذلك في 2 mois. كاع الكاليفيكاسيون فوريبر كيداروا في 2 mois. Donc, يتكملوا في 2 mois. مي كنظن هنا قبل ما نطلعوا في ليكران نحاول نرجع شوية لو نيفو انيماتور adjoint ونشوف شكون الناس اللي في راسها دي زانيماتور ادجوان. شكون اللي يقدر يتقاسم يجي لهنا ويتقاسم التجربه مع الناس، يشرح لهم كيفاش بدا، شنو كيتسنى من فوريبر، وشنو الارباح اللي الان حصل عليهم. شنو المتطلبات؟ تفضل. صفوا عليه باش تشوفوا. السلام عليكم. السلام عليكم. دريس خيلات انيماتور ادجوان. بطبيعة الحال ككل مبتدئ
جا عندي واحد السيد، انا بعدا شخصيا كندير نادي في القهوه. جا عندي واحد السيد، نسمح لي نطول شويه. جا عندي واحد السيد جالسين في القهوه، جو كخوا بحال هكا شي باريني وشي واحد. المهم انايا بحكم الخدمه ديالي جيت عندهم، السلام عليكم شنو نشربوا؟ ما داوش فيا، قال لي راه حنا خدامين. خدامين واه؟ قلت له انا تنخدم، يعني جاي ليش ندوز يوم فوق باش غادي ندور فيهم. السلام عليكم خويا، خصكم تشربوا شي حاجه، انا راني خدام وانتم خدامين، دونك خصكم تشربوا شي حاجه. ما عجبهمش الحال. اذا المره الثالثه جيت عرفت باش غادي نضربوا ولا ينوضوا في حالهم. السلام عليكم اخويا شنو نشرب؟ ويقول لي حتى حنا راه خدامين. قلت له انا راه باغي نخدم. قال لي واش عرفت شنو هادشي؟ هذا راه الفلوس. اي اخويا ذوقنا من الفلوس. حنا مغاربه كنقولوا الربا. انت غتسقل لهم ان بوان دو كاس. ان بوان كاس والمراه يكون شكرا. على اي؟ يا اخويا قال لي اخويا بغيت تخدم، وهذه هي طريقه كيفاش بارك شويه. يعني قال لي ما كاين حتى مشكل، عطينا نمره التليفون ونديفو نتلاقاو. فعلا انايا بقيت نشوق باش نربح الفلوس، يعني تخزن على الفلوس باش تعرفوا كاملين. على ان درسنا رونديفو، تلاقينا غدا، فهمني لو بلون ماركوتينغ وراو الاخوان، فهمتو شويه، مشيت لانترنيت ما نعش ضريت نقلب بان ليا كاين لافونير بكل بساطه. انا اول مره صنطلع ولكن واخا هكاك راه ما سميتش عندي شباب. عاين الناس كتصور فلوس بغيت تجري عليهم وما تكشف. عاين انا الغدا عيطت له قلت له راني غادي نتقيد معاك وما عندي ساريه. او كيفاش غتقيد معاه وانا ما عندي ساريه؟ عندها باش تاكل ونشرب. المهم انا نهضي راسي نهضي في الوليدات، ولكن ما عنديش شي حاجه خادمه باش غنبقاو. شنو بانت ليا المراه عندها شي ذهب. هادشي راه ما قلتوش الحسن. ايوا راه خصك تغامر. المهم مشيت معاهم بنا ما تيسر، درت خاصني 200 درهم كمل لي السي حسن. الغريب في الامر انا غير انيماتور اجوا تنحس براسي ماشي ماناجر، نحس براسي وصل. علاش؟ لانني في هاد المده اكتسبت بزاف التجارب، زدت راسي في المعرفه ديالي. على بالي نمشي غادي معاهم باش نتسياج باش نتغدى، تيغنهضروا في جيبي الفلوس وما طايقش. عطاوني باقي تنتذكر، عطاوني لارتيكل السي، وغنقول واحد الحاجه اللي ما فراشت البوان ديالي. عطاوني لارتيكل السي وما طايقش وانا في جيبي الفلوس. قلت هدا كيديروا لي شي حاجه، درتها في جيبي وشرت الباباكا. قلت الصراحه يكون صاري هذه ما فراسوش حسن، اول مره كيسمعها. هذه شهر ونص وانا معاه، ما عمري قلتها لي. لارتيكل السي تصور، لارتيكل السي درتو في جيبي ومشيت وشربت الماء. ملي عرفت القيمه ديال هذا لارتيكل السي ندمت. على اي المهم درت ان بوان كاس في الشهر الاول. الشهر الثاني ملي قرب الشهر يسالي، حقاش اللي بدات لو 26 هذاك لو 26 تما خصو يكون مسوق. عيط له واحد السيد قلت له انا خاصني نقطه وخصني نكمل. قال لي انا خاصني 64. والله غدا كملتها. ما فهمتش كيفاش جات. شكرا سمح لي. شكرا. استاذ الميكرو. دونك نرجعو شويه لهنا. دونك اي واحد كيبغي يتكاين معنا فور ايفر، دونك يعمر هذا الكريمون اللي كتشوفو هنا. انا كريمون دو ديستريبيسيون كتجواني ليه واحد لاكوبي ديال لاكارت ناسيونال وكدوز داك لا كوموند مينيمال ديال 3000 درهم. دونك ان بون كيس هذا عليها. دونك هاد 3000 درهم
كتكومبوزيهم كيما بغيتي. دونك هنا كتولي موزع اغري، ان ديستريبيوتور اغري، يعني موزع معترف به من الشركه. شنو هو الارباح اللي عندك ملي كتكون موزع؟ يعني غير دوزتي داك الان بوان كيس كتولي موزع، كيوليو عندك جوج الارباح. الربح الاول هو عندك 15% ديال لا مارج ديالك، يعني كتبيع ان برودوي كتربح فيه 15%، كتشري ليكرون ب 75 درهم كتبيعو ب 110 درهم، دونك لا ديفيرونس كديرها في الشيء، دونك 35 درهم. دونك هذه الربح الاول. الربح الثاني هو ملي كتحتضن شي واحد وانت في هذا النيفو ديال الموزع، تقدر تدخل اليوم من بعد دقيقه تقدر تدخل معاك واحد اخر دوزتي واحد لا كوموند ديال 3000 درهم، الشركه كتعطيك 15% ديالها، دونك تقريبا واحد 500 درهم. هادو من الارباح اللي عندك ملي كتكون موزع. ملي كتولي انيماتور ادجوان يعني خصك دير هاد لي دو بوان كيس. دونك هاد لي دو بوان كيس كاين جوج ديال الطرق باش نديرهم. سوا انا عندي لي مويان كنفكر جو بونس انفستيسمون كنشري هاد لي دو بوان كيس ديريكتومون، كنشري 6000 درهم ديال لي برودوي. كاين واحد لا بروموسيون ديالها فوريفر، دونك هاد لي دو بوان كيس كيتفهموا غير ب 5220 درهم. مي لا بتيت ديفيرونس هي كيكونوا لي برودوي مفرضين عليك. هاد لي برودوي كيتسموا لي توب 12، هما لي برودوي اللي كيتباعوا بزاف في المغرب، وكيعطيوك جوج من الحاجات. دونك غافيك واحد لافاليز زوينه فيها لو لوغو فوريفر ايتترا. دونك كتاخذ هاد لافاليز ب 5220 درهم كتكون دخلتي ديريكتومون دو بوان كيس. كاين الناس اللي ما عندهمش لي مويان ولا مازال كيتردوا كيدخلوا بداك ان بوان كيس، كيدخلوا بداك 3000 درهم وخصهم في ظرف شهرين يوصلوا لذاك انيماتور اجوان. دونك في ظرف شهرين يوصلوا لذاك السقف ديال 6000 درهم. دونك هنا كتولي انيماتور اجوان. ملي كتولي انيماتور اجوان شنو الارباح اللي عندي؟ اول حاجه مهمه وعلاش كنصح الناس يدخلوا ديريكتومون انيماتور اجوان، كتولي عندك لا مارج 30%، ما كتبقاش 15%، كتولي 30%. يعني داك ليكرون سولير ولا لو دونتيفريس ما كتبقاش تشريه ب 95 درهم، كتولي تشريه مثلا غير 76 درهم. دونك كتولي لا مارج عندك 30% ديال الربح. من فوق هادشي كترد ليك لا سوسيتي 5% كوم ريميز على لي زاشات بيرسونيل ديالك. دونك انا انيماتور ادجوان نمشي نشري واحد لو برودوي من عند الشركه، كترد لي الشركه 5% على هاد لو برودوي اللي خديت، وكتعطيني كذلك 20% على كل باريناج. هذا هو السيد انيماتور ادجوان. الا دخل شي واحد جديد غتعطيه الشركه 20%، يعني دخل شي واحد 3000 درهم غتعطيه الشركه 20% ديال داك 3000 درهم. دخلوا 6000 درهم غتعطيه 20% ديال داك 6000 درهم. مورا انيماتور ادجوان كاين لو نيفو انيماتور، دونك هو لي 25 بوان كيس كيما كتشوفوا تما الجي، صافي غنديرها افيك لو غروب. لي 25 بوان كيس مكنتش نديرها بوحدي، مي كنديرها افيك لو غروب في ظرف ديال 2 موا. نقدر ندير هاد لو موا 10 لي بوان انا وليكيب ديالي، لو موا اللي موراه ندير 15 بوان انا وليكيب ديالي. دونك كنكون طلعت لو نيفو انيماتور. والحاجه اللي مهمه وزوينه في فوريفر هو اي نيفو وصلت ليه il est acquis à vie. يعني وصلت انيماتور مشيت عام ما خدمتش فوريفر، مي غادي نرجع لفوريفر ما غاديش نعاود من الاول، كنبقى في لو ميم نيفو اللي كنت فيه. داكوغ. دونك ملي كتولي انيماتور الارباح كيتزادوا. دونك 30% ديال لا مارش كتبقى عندك ديما هي كلها مع فوريفر. من فوق هادشي ملي كتولي انيماتور كتولي تعطي لك الشركه 8% على لي زاشون بيرسونيل، ما كتبقاش تعطيك غير 5% بحال اللي كنتي انيماتور ادجوان، مي كتعطيك 8% حيت وليتي انيماتور. من فوق هادشي كتولي تعطيك الشركه 3% على المبيعات ديال لي زانيماتور ادجوان اللي عندك في ليكيب. دونك اي انيماتور في الاخر ديال الشهر كتعطيه الشركه 3% على المبيعات ديال كاع لي زانيماتور ادجوان اللي عنده في ليكيب. انا انيماتور دخلت شي واحد جديد ما بقاش ناخذ غير 15% ولا 20% عليه، كنولي ناخذ 23%. دونك كل ما طلعت في الجراف كل ما كيتزادوا هاد لي كوميسيون. دونك لي كوميسيون ما نفرضش عليكم تحفظوهم، دونك كاين كاع في لي فورماسيون، كاين في لي ديبليو اللي كنعطيكم، مي المهم تفهموا لو برانسيب ديال الارباح. دونك نفس السؤال، شكون اللي عندنا انيماتور هنا في لاصال؟ لي زانيماتور معنا
حاج شكون اخر صافي عندنا واحد ما نوضوش غير في يديكم ماشي مشكل ما نوضوش ماشي ولا كاين شي عواج شكون يرد يدير لنا لو تيمونياج دابا نعيمة السلام عليكم. شكرا. بالنسبه هاد الحرفه اللي دخلنا عليها يعني صراحه انها كتمتع، كتحس بلا انك كتلقى فيها ذاتك وكتلقى فيها المتعه، يعني انك خاصه ملي كترقى وكتوصل يعني للغرض ديال الانيماتور. الانيماتور هي الصعيبه في المراحل كاع كلها. بالنسبه للاول واحد يعني في الاول كيلقى واحد اشكالات المساله ديال الباريماج، نقول الشهر الاول ما دخلت والو حتى شي واحد، ولكن درت حاولت انني دخلت النقطه وحاولت ان في هذاك الشهر نكمل الدوزيام بوان. في الشهر الثاني دخلت معايا واحد الاستاذ نفاس، المهم يعني بديت كنحس لا انا يعني وليت كناخذ الامور بجديه وكنحاول ان هذا السيد يعني ندوز له كاع داكشي اللي عرفت انا. المهم انه هو تعثر، ولكن انا بالنسبه له ما وقفتش مع هوايه، مشيت كنقلب على ناس اخرين اللي باغيين لافير وباغيين انهم يحسنوا الوضعيه ديالهم. انك فإلا لقيتي دخلتي واحد وبقيتي كتشتغل معاه وكتشوفي انه هوايه واقف، كتقول له انت خصك دير خصك تدخل خصك كتلقاه واقف، ما تبقاش واقف معاه انت قلب على ناس اخرين اللي هما ربما يكونوا احسن منك انت، وهكذا يعني كتبقى لحد دابا اللي هما دخلت يعني ديريكت تقريبا ديال 30 واحد، ولكن شكون هما اللي كيخدموا؟ لا شي 3 ولا 4 هما اللي كيخدموا مزيان، منهم الانيماتور ديالنا سي نور ديالنا ولا نور ديالنا طلع هذا الشهر انيماتور. اذا فكتلاحظ بالله ان الناس راه ماشي كلشي انهم كيليق لهم لافير، كاين شي واحد كتلقاه كتدخلو وهذيك 3000 درهم ما كيقدرش انه يجبدها، بحال ان ديك 3000 درهم ما فينا تمشي، وراه ياخذ هذيك البرودوي ويديها للدار ديالو. الا استطاع انه يدخل واحد 3 الناس هو ترومبوس هذيك يعني تعوض على ديك 3000 درهم ويبقاو لي برودوي فابور. يعني الانسان في هذه الامور هذه انا ملي كيدخل اللي هو هاد لافير زوين هو ان ما كتخسر حتى شي حاجه، ما خاسره، ما عمرك ما تخسر فيها. دونك الا دخلتي باش تربح ماشي باش تخسر. حاجه وحده انك الا ما ربحتي والو كتربح الصحه ديالك. فاللي خلاني انني نثق في لافير مزيان هو لي برودوي ديالها. فمثلا كان على سلم عليا شي واحد، انا كان على سلم عليا شي واحد كنغوت علاش كان عندي لاطروس في الاصابع ديالي ما كنتش نقدر نجمعهم هكذا، ولا جمعتهم كنجمعهم بصعوبه. فهذا خلاني ندير ثقه اكثر في لي برودوي، وبالتالي يعني انني نحاول باش انا نكري دوطر ريزو مع الناس اللي باغيين يخدموا. درت ريزو في سيدي سليمان، ريزو في قنيطره، في مهديه، في الشديده، الدار البيضاء. الحمد لله هذه الريزو هذه كيديفلوبا، وكنتمنى يعني لي زانيماتور ادجوان اللي هما باقيين موصولين يعني انهم ما يأسوش، ولا دخلت شي واحد وما شتيه ما بغاش يخدم فوتو، ما تبقاش حابس معاه هو، لان بقيت حابس معاه تاع تموت. السلام عليكم. الاسم استاذ الصحراوي من الصويره، خدمه في الصويره وكاين ساكن في قنيطره، استاذ ديال الترجمه، من مواليد سيدي سليمان. دوي معنا بالفلوس بالارقام. فلوس. المهم انا فاش دخلت في الدقه الاولى وكنشوف ان الناس ما باغاش يدخلوا معايا عطيتها للبيع،
يعني كنضرب 4 النقاط 5 النقاط 6 النقاط. واش هاد السيد الذي يبيع هو ما بغيش يبيع؟ لا ما نبيع انا. دونك هذا بالنسبه للمساله اخرى يعني ملي طلعت انيماتور يعني ولا كتلاقى في واحد البونيس ديال 2000 درهم 2300 يعني راه شي حاجه اللي هي هذه من الريزون هذه لا البيع فهمتي يعني عامل البونيس ديال الريزون. كنتمنى لكم نعم كنتي كتسمع الناس كيحرقوا الصباعان. نعم كان عندي اشنو خديتي؟ ما تحس انك ما بقاش عندك. لا ما بقاش عندي. اشنو كنتي كتاخذ؟ عشان ناخذ هذا الفيديو الصباح. خديتي الطريقه كانت فيديو الصباح درنا لارتيكل السيل نهضروا عليها من بعد. هاد اللي حيتقلب بالضبط كان عندها خبز يعني كيخرج خبز لا غادي نهضروا عليها من بعد لا فورماسيون برودوي نهضروا بالتفصيل عليها. حيت حنا كفيفون هذا. لا غادي عاودي غادي قدام هذا سا غافي دون لا ميموار. شهاده من فمه. بارك الله عليك بارك الله دونك فوالا نكملوا باش ما نطولوش في الماركتينغ ندوزو اهم حاجه عندنا في لافير هو لو برودوي باش كيما كنقولوا سي لو برودوي كي في لوبورتونيتي. دونك نحاولوا نكملوا مورا لو نيفو انيماتور بحال السي الصحراوي دابا كيتيقول انه يدوز لو نيفو ماناجر ادجون دونك يتبقى يولي مدير مساعد. باش يولي مدير مساعد خصو يدير 75 نقطه في ظرف ديال شهرين. هاد 75 نقطة كما قال قبيلة سهل من داك 25 نقطة اللي دار الأولى. علاش؟ لأن باش دوز انيماتور كتولي لا تروتي في لافير يلا كتعلم يلا كتكون في لو تيران كتحاول تقلب على البيلي الناس اللي غادي يكونوا هما غتخدم معاهم من بعد هما يكونوا هما الأساس ديال الشبكة ديالك. من بعد باش تطلع ماناجر ادجون كيكون ديجا عندك هاد ليدر وكتحاول تخدم معاهم بحال باش تطلع انت ماناجر ادجون باش دير 75 نقطه كتخدم مع ثلاثه الناس ثلاثه دي زانيماتور ادجون عندك في لو ريزو تخدم معاهم باش يوليو دي زانيماتور باش يديروا 25 بوان كيس. دونك الا عندك ثلاثه كل واحد يدير 25 اوتوماتيكمون تاسكو درتي 60. دونك le plan de rémunération forever, il est conçu c'est une relation de gagnant-gagnant. Ou باش نحقق انا لوبجيكتيف ديالي خصني نخدم مع الناس اللي عندي تحت باش يحققوا هما لي زوبجيكتيف ديالهم. دونك كتوصل الماناجر ادجون كيزادوا بيان سور لي كوميسيون كما كتشوفوا هنا 13% على remise les achats personnels etc. نفس السؤال شكون اللي ماناجر ادجون في راسك؟ هذا بصح ما يموتش ما بقاش نقول واحد ماناجر ادجون ما كاينش. لا مزيان كيدوزو ديريكتومون كان عندنا واحد سنه ان شاء الله كويس. دونك مورا لو نيفو ماناجر كاين لو نيفو ماناجر ادجون كاين لو نيفو ماناجر. دونك باش نطلع ماناجر خصني ندير 120 بوان كيس. دونك هاد الماناجر هي واحد المرحله مهمه في فوريفر. سي با ليطاب ماشي ليطاب الاخرى ماشي المرحله الاخرى مي هنا كتوصل الماناجر يلا فريمون كتبدا عندك الخدمه ديال الصح يلا كتحس بواحد المدخول مهم اللي بدا يدخل يلا كتحس براسك احتياج بيك مزيان في لا سوسيتي. ملي كتولي ماناجر كدير 220 بوان كيس في لو موا الارباح اللي كيوليو عندك شنو هما؟ دونك كتولي عندك واحد لا مارش ديال 48% يعني تقريبا بحال اللي كيتقام عليك لو برودوي بلا موتي. دونك 30% زائد 18% ديال الريميز هي 48%. كتولي تعطيك لا سوسيتي انت ماناجر كتعطيك لا سوسيتي 5% على لو شيف دافير اللي داروه لي ماناجر ادجوان عندك في ليكيب. كتعطيك كذلك 10% على لي زانيماتور اللي عندك في ليكيب. كتعطيك 13% على لو شيف دافير ديال كاع لي زانيماتور ادجوان اللي عندك في ليكيب. داكور وانت ماناجر الا احتضنتي شي واحد جديد كتعطيك الشركه اكثر من الثلث كتعطيك 33%. في المغرب تقريبا عندنا واحد 150 ماناجر اللي اكتيف اللي خدامين. المعدل ديال الربح ديال هاد لي ماناجر
واحد 50,000 درهم. كنقول المعدل يعني لا موين، يعني كاين اللي كياخذ 100,000 درهم في الشهر، كاين اللي كياخذ 10,000 درهم، كاين اللي كياخذ 20,000 درهم. مي المعدل ديال هاد لي ماناجر تقريبا واحد 50,000 درهم. بيان سور كاين حتى في لي نيفو اللي اوتومون فيهم ارباح، بحال دابا لي ماناجر كاين اللي عنده من ريمونيراسيون من 60,000 درهم حتى 15,000 درهم. لي زانيماتور كتمشي من 2,000 حتى 500,000 درهم على حسب الخدمه ديال الواحد. بيان سور هاد الارباح اللي كنربحو في فريمون سي با ان سالير، ماشي واحد الاجره اللي غتقاضاها كل شهر. هادو دي بونوس اللي كيمشيو بالموازاه مع الخدمه ديالك. بيان سور لي بونوس حسن ما يكون عندك ان سالير. دونك ان سالير خدمتي السبت والحد، خدمتي لي زور سوب، كيبقى عندك واحد لو سالير. مي لو بونوس يمشي بالموازاه مع العمل ديالك. الوغ عندنا تبارك الله لي ماناجر في لاصال. غنشوفوا لي ماناجر اللي عاد طلعوا جداد. سي بيف، سي لويزي يونس، جوج يعني تفضلوا معنا، تصفوا عليهم بزاف. عندو وليدات السي حسن، كيكون حسن دازي. Donc, simplement, Amine Louisi, Amine Louisi, Amine Louisi, manager leader, maintenant. Donc, ما نطولش، l'expérience ديالي ديجا عندنا. دونك نقول لكم واحد المسائل اللي هي بازيك علاش درت انا فوليبول. درت فوليبول لحقاش انا واحد الانسان منطقي. الانسان منطقي كنشوف شنو هما الحلول اللي كاينين واللي متاحين ليا باش نقدر نحقق لي زوبجيكتيف ديالي. الصالير ديجا درت ليها سي اسامه. الصالير اذا حبس لي هو ما نعيش ولا اذا حبس لي هو كنا نرجع للور باش نعيش نشوف شحال عاديه من يعني ديال اللور ديال الاسم ديك اللي هي دونك لا لوجيك انفستيسمون ديجا جربناها ما تقدرش تحقق لوجيكتيف ديالك ولا لا بروجي 3 مليون تقدر ديرهم باراليل مع الخدمه ديالك تحقق بيه لوجيكتيف ديالك لوجيكمون ما كاينش محسن شكون عنده شي حاجه اخرى من هادشي صافي دونك درت فريضه اكتشف الباران ديالي هو السي حسن دابا هاي الصدفه ما كنتش كنعرفو ديجا بروبوز عليا والحمد لله ديجا بروبوز عليا في واحد المشروع ديالي سالت نديرو مقارنه مع الخدمه ديالي سال عندي المشروع الحمد لله بدينا خدمه متابعه من جديه والتخطيط يعني كنمشي على الخطوات ديالو الحمد لله حققنا لا كاليفيكاسيون عاونا بزاف الناس معنا في الجروب حتى حققوا لي كاليفيكاسيون ديالهم ديزاين موديل معنا في الجروب والحمد لله ولا عندي واحد الماناجر غنتكاليفيت في لو 11 وفي لو 12 ولا عندي ماناجر لي ماناجر كذا هو الناس عليه شكرا سي علي كنشكر الشركه ديال فوريفر. شنو نقول لك بالنسبه للامين هضر على الصالير هو كصالاري انا عندي سوسيتي عندي سوسيتي ديال زابار تيليبوتيك كندير ريزو بريمي مارك تيليكوم. الفرق بيني وبينه هو انني ديما كنت كنقلب انني ندير واحد الرويضه السوق المشروع ديالي كان عندي مشروع ديال لي زاباراي قلت بون هذا المشروع شحال تقريبا ديال المده كاع تقريبا باش يبقى يعني يعيش 85 دخلت ريزو بريمي مارك تيليكوم كرويضه السوق درتها في نفس الوقت ثاني لقاوني يهبط المشروع ديالي ديال زاباري مابقاش يدخل ليا الريزو بريمي بحال ديمارا شي شويه بقيت عرفتني على شغل الاسود هنا صراحه هذا السي اسامه بغيت توشاني صراحه في القضيه ديال لي زومبلوي دخلت معايا واحد 3 بيرسون هاد 3 بيرسون لو ديكوبي ديالي واحد الكيتاب ولاو منافس ليا يعني انا بالنسبه لي باش نخدم بوحدي في لافير خدمتي ما يمكنش وفي نفس الوقت ندخل معايا ناس غدا لي كونكورون يعني ماشي في المصلحه ديالي باش دخلت تعرفت على فوريفر تعرفت على 2009 عن طريق الصدفه في القهوه مع السي حسن لادن ما دخلتش صراحه كان بزاف الحوايج المهم
كنظن اي واحد يقدر يفكر فيها. ما عاوتاني تعاود طرحت عليه في 2011 وما دخلتش من طرف الميتات وما دخلتش، كنت كنقول صافي هذه الاخرى خصني ندخل. عاود طرحت عليه من طرف واحد الدار ديال تيزيمار تيليكوم كوريك ديالي، جيت جلست معها قلت لها البرودوي راه صا مارش نفع الوالده ديالي ولات مزيان. قالت لي البلان ماركتينغ قلت لها راني عارفه دخلت الحمد لله. اللي عجبني البلان دافير ديالنا ديال فوريفر هو انك العام الاول عاوتاني تقدر دير ان ايفور اللي هو كبير من بعد يعني كتحس ايفور الارباح كتزاد يعني اللي ما لقيتهاش يعني في لافير ديالي. وثاني حاجه واحد المشروع اللي ما كيموتش واللي كيتولد. حنا ديما كنفكروا الوليدات ولا شفتوا لا بليبار ديال الاعصاب اللي عند اي واحد يعني كيخدم كتلقى عنده كتلقى معصب كلشي كيلقى معصب كتلقى انه كيخاف من الغالي. انا بالنسبه لي هذا المشروع الحمد لله من دخلت له الشهر الاول والشهر الثاني وليت كنحس راسي لازم نرتاح وديما كنشوف حياه الحمد لله زوينه والحمد لله اللي كنقولوا الحمد لله في مهرجان الجوار واش كتجي 800 درهم في شهر 11 اللي ديك 1000 درهم مزيان. هادشي اللي كنقولوا راه هو اللي كاين. الحمد لله في شهر 11 شهر 12 كنت فيزيت على اساس نطلع مع ماناجر. الحمد لله كنشكر المجموعه ديالي تبارك الله اللي خدمات والنجاح ديالي راه ما جاش يعني بوحدي جا من النجاح ديال المجموعه وبالتوفيق ان شاء الله للجميع. شكرا. بالمناسبه في 24 فبراير يكون واحد ساكسيس داي دونك يوم النجاح فوريفر كيتنظم تقريبا واحد 4 مرات في العام كيكون في مسرح الخميس. غتكون عندكم لوكازيون باش تشوفوا سي امين وسي يونس سور سين دونك اي غتكون عندهم لا ريكونيسونس ديال ماناجر. دونك فوريفر من غير الفلوس من غير هادشي كاين حوايج زوينين بحال لا ريكونيسونس اللي كيعترفوا لك بالعمل ديالك. شحال هادي في الخدمه ديالنا كنتمنى الشاف غير ما يهضرش معاك ما يقولكش لا راه مزيان غير يبين لك. دونك حنا فوريفر هنا كيتنظم واحد الحفل دوك باش ولا كونيسونس ديال هاد الناس يعني كيجي لو ديريكتور ديال فوريفر ديال فرنسا وديال المغرب كيتقدم ليه واحد البنت خليه هنا معلمينا دونك واحد الحفل كبير باهيج قدام الناس ديالو ايتترا. دونك هذه مهمه هاد لا كونيسونس. عقلوا هاد الوجهان ان شاء الله يكونوا في لو 24 فبراير سور سين. دونك مورا ماناجر بحال هكا كنسيبا ليطاب دو تيم كاين من بعد l'objectif ديالك ما كيبقاش هو دير داك لا كاليفيكاسيون دو مون. l'objectif ديالك كيولي هو تحاول تطلع معاك دي ماناجر بحال لو وقفتي انت في الدرجه القرآنيه وكتشوف دروج الثانيين كتحاول تجر معاك الناس باش يطلعوا فهما يكونوا حتى هما دي ماناجر. دونك إذا طلعتي ان سول ماناجر كتولي ان ماناجر ليدر يعني عندك ان سول ماناجر في لا بروميير جينيراسيون. إذا طلعتي دو ماناجر كتولي ان ماناجر سينيور. إلا عندك 5 دي ماناجر اسور حنا غاديين حتى الكاليفيكاسيون ديال ديامون يكونوا عندك 25 ماناجر. في المغرب إلا وصل لا كاليفيكاسيون ماناجر اسور وفي المغرب عندنا تقريبا واحد 5 ديال لي ماناجر اسور. دونك مازال ان شاء الله في هذا العام يكونوا دوطخ كاليفيكاسيون. اون تيرم دو كان في هاد لي ماناجر كنربحوا سور 3 جينيراسيون. دونك بحال دابا انا مثلا ماناجر هنا الا عندي ان ماناجر في لا بروميير جينيراسيون كتعطيني الشركه 6% على لو شيفر دافير اللي دار هاد الماناجر كامل ليكيب ديالو. دونك تخيلوا ان ماناجر عنده اون غروند ايكيب كتعطيك فوريفر 6% على لو شيفر دافير ديال هاد الماناجر. إلا عندك ان ماناجر في لا دوزيام جينيراسيون كتعطيك فوريفر 3% على هاد الماناجر في لا دوزيام جينيراسيون كتعطيك 2% اللي عندك ان ماناجر في لا تخوازيام جينيراسيون. في لا كاتريام جينيراسيون انت ما كتاخدش لي بونوس على هاد لي ماناجر. داكشي علاش فوريفر هذاك اللي دخلتيه اللي بو دو ديباسي ماشي حيت انا قديم عليك ولا انا اللي دخلتك غنبقى ديما انا فوق وانت تحت. لا tu peux me dépasser. دونك قرات بزاف شنو هما كونكريتمون شحال من واحد دخلتي انت ما يخدم اكثر منك يلقى ديباسي في لو نيفو يلقى ديباسي حتى في لي كان. دونك من غير هاد لي كان ديريكت هادو كاين دي تشالنج اللي كتلونسيهم بحال بحال سون ابل لو بلون ميريت. شنو هاد لو بلون ميريت؟ هو واحد
لي كونديسيون حطاهم فوريفر ملي كتولي ماناجر كتولي تلعب على هذا البلان ميريت. شنو هو؟ خصك دير هذا لو موا مثلا mois de janvier, c'est 50 points, c'est le groupe d'hier. Le mois de février, c'est 100 points. Le troisième mois, il y a le mois de mars, 250. Il a aussi la condition, qu'est-ce qu'on a parti le plan de mérite. Je vois le plan de mérite, je serais même qu'il y a 4400 dirhams chaque mois pendant 3 ans. Indépendamment des bonus. Il faut dire. Et il fait 3 niveaux. Donc, niveau de fait 4400, niveau de il fait 6600, au niveau de fait 8800 dirhams par mois pendant 3 ans. À chauffer les success day, il y a un hashtag automobile. Donc, il y a une pour acheter une voiture. Il y a aussi le profit share, où on sait même faire avec des chèques. Donc, acheter les vidéos des chèques, les DAZO, dans Hassan, c'est Oussama, dans Flandre, Budapest. Donc, il y a des chèques. Les cas un chèque de 5 000 euros, c'est des chèques quoi, 500 000 euros, etc. Donc, c'est un 13e mois, mais un 13e mois qui m'a un peu bien parmi. Il y a aussi les voyages. Les voyages, ils sont gâtés à forever. Donc, il y a des voyages qui étaient toujours marrant sur l'âme. Les destinations qui sont l'âme. Donc, on a déjà les États-Unis, quand je tourne la vidéo pour là, on a aussi Hassan ou Oussama, on a les États-Unis, on a 10 jours de mois, tout frais payé, on a tout chez donc, من الأول حتى الآخر باش دير هاد لو فواياج خصك تكوميلي في العام 1500 بوان. العام كامل انت وليكيب داير 1500 بوان. هذا العام الناس اللي داروها غادي يكونوا غيمشيو للكورس. دونك فوالا هاد الارباح هادو ما تصدعوش معاهم راسكم كلشي انفورماتيزي. كاين واحد اي واحد دخل معنا كيعطيوه واحد ليدونتيفيون كيدخل للسيت انترنيت يتبع لي بوان كيس اللي داروا شاك جور عند ليكيب ديالو ومن فوق هادشي كيجيك واحد لو رولفي شاك موا بحال ان رولفي ديال لابون بحال اللي كتشوفوا هنا كيكون فيه لو ديتاي التسميات ديال الناس اللي عندك في ليكيب لي بوان كيس اللي دوزو لو بورسونتاج اللي تاخذ عليهم شحال دوزو اون اورو وشحال ربحتي عليهم في لي بونوس. بحال دابا هاد السيد كان انيماتور دونك كان جاتو 3000 درهم دو بونوس. لا ميم بيرسون باش طلعت ماناجر ريكونو كان عندها لو بونوس 24000 درهم. دونك وحنا لي فيرمون كيدوزونا لو 15 دو مون دونك غنتخلصو حنا فوريفر في لو 15. دونك فوالا بلا ما نطول عليكم بزاف علاش نولي على هاد البلان ماركتينغ. بيان سور ما يمكنلكمش تعرفوه من الاول مزيان مي كاين بحال اللي قلت لكم كاين في دي فيديو في يوتيوب كاين في لي سيت اللي عطيناكم كاين سور بابي. واحسن حاجه باش تعلموا هذا البلان ماركتينغ هو مع الممارسه. شحال هذه ما كنتش انا باغي نعرف شنو شحال ماناجر شحال كيشد ولا انيماتور شحال كيشد مي اي مرحله وصلت ليها ديك الساعه كنعرف عاد لي كوميسيون اللي كاين. دابا غندوزو لاهم حاجه انا في لافير بحال اللي قلت طالور هي le produit. Donc c'est le produit qui fait l'opportunité. Donc هنا نخليو الكلمه للسي حسن اللي خدمنا لا بلونط لا فيرا ومن بعد نشوفوا مع السي في دي المنتوجات ديال وشكرا على التسجيل. شكرا.